طيب، دلوقتي هنتكلم عن شوية مفاهيم موجودة في الانفورميشن مانجمنت لها علاقة بالديتا. شوية تعريفات الناس بتستخدمها في انك تسأل سؤال. احنا بنسأل اسئلة ليه؟ يعني انا دلوقتي عندي شوية ديتا جت، فاكيد انا لما احب اطور او ابص داخل المستشفى واحب اطور فيها اعمل امبروفمنت، يبقى انا لازم اسأل سؤال. ايه هو السؤال اللي انت هتسأله؟ هي دي القضية. لان انت السؤال اللي انت هتساله عايز تجاوب عليه، فبتجاوب عليه بارقام. مثلا على سبيل المثال، انا شايف ان الكاستمرز بتوعي اللي داخل المستشفى عندهم كومبلينز كتير، ان هم بيقعدوا فتره طويله في العيادات، التحاليل بتاعتهم مش مظبوطه، معامله الدكاتره مش كويس، العلاج ما بيجيبش نتيجه. فده كومبلينت. لكن انت كمؤسسه علشان تسال السؤال ده، يعني هتسال تقول مين؟ هتقول انا يا جماعه، العيانين بيقولوا ان انتوا بتتاخروا؟ لا، انا ليا ارقام. فسهل قوي. العيان بيدخل، بعمل له ريكورد للويتنج تايم بتاعه، وبعد لما يخرج بعرف الراجل قاعد قد ايه، من غير ما اتكلم مع الدكتور، من غير ما اشوف السيستم، بس اراقبه واشوف النظام ايه. وبالتالي الاسئله اللي بتتسال دي بيتبنى عليها كل المعلومات اللي انا محتاج ان انا اعرفها علشان احسن. when developing a questionnaire اللي هو أنا بسأل سؤال علشان خاطر أجيب إجابته. or other data collection tool, we have to consider these terms اللي هي الترمز اللي هي جايه دي. فهي مجموعه ترمز انا جمعتهم مع بعض، هم موجودين في جانيت براون طبعا. لكن مهم ان احنا نفهم على الاقل المفاهيم دي وتكون في دماغنا يعني. فاللي جايين دول هم اللي احنا المفروض نعرفهم: sensitivity، السبيسيفيسيتي، كل ده للديتا. عايزين نعرف برضو الاستراتيفيكيشن، اليوزابيليتي، الريكوردابيليتي، الفاليديتي اوف داتا، reliability. What is a goal? What is threshold? What is trigger? What is benchmark? الحاجات دي كلها مفاهيم هتقابلنا واحنا ماشيين كده، هنلاقي فيه جول وبنش مارك. فالمفهوم لازم يكون موجود في دماغنا على اساس يكون تلقينا للانفورميشن مانجمنت بشكل اسهل. وفي نفس الوقت كمان بحدد بصفه مركزه على ايه السؤال اللي انا محتاجه علشان اجيب الاجابه بتاعتي. فخلينا نفهم المفاهيم دي الاول. طبعا انا بالنسبه للسنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي هم موجودين في جانيت براون تعريفات بس. انا لما دخلت عشان افهم التعريف، الموضوع كان صعب قوي الصراحه يعني. انا هوريكم التعريف، وبعدين بعد التعريف انا حاولت افهمه، ما عرفتش افهمه، فدخلت اكتر. في ناس طبعا كتير اتكلمت على السبيسيفيتي والسنسيتيفيتي، وخدت مني وقت علشان خاطر اعرف افهمها يعني، وايه علاقتها اصلا بالكواليتي يعني. فخلينا نشوف التعريف الاول، ولما نيجي هنشرح السنسيتيفيتي مقابل السبيسيفيتي، وده تاخد وقت شويه مننا، ممكن تاخد مثلا 15 دقيقه ولا حاجه. ادي التعريف بتاع السنسيتيفيتي: the ability of a measure, a test or a tool to identify and select all positive cases or specified variations or deviation with few false negative. يعني انا متاكد ان ما فيش اي استقبال لاي معلومه يعني. بس انا خلينا نحاول نكسر التعريف ده ونحاول نفهمه يعني. هو اصلا ايه يعني احنا بنستخدم السنسيتيفيتي ازاي؟ احنا بنستخدم السنسيتيفيتي بان احنا نعمل حاجه اسمها ستادي ديزاين، او بنعمل حاجه اسمها سكريننج تول اور لاب تيست. ايه بقى السكريننج تول واللاب تيست اللي احنا نعرفهم؟ مثلا عندي مرض زي الايدز، في عيان جاي لي عنده شويه اعراض وانا بشك ان هو عنده ايدز. طب انا اعمل له ايه علشان اقول ان هو ما عندوش ايدز؟ او مثلا واحد عايز يدخل عمليات، انا مش عايزه يعمل، طبعا هو عنده، لو هو عنده الايدز يبقى انا مش عايز اعمل له سبريد للانفكشن، تمام؟ او على الاقل انبه الناس ان عنده فيروس ايدز او عنده فيروس سي او ايا كان، عشان اخد الاحتياطات اللازمه
وعلشان ما يحصلش سبريد. دلوقتي ايه التيست اللي انا اقدر اعمله العيان ده وهو داخل عمليات عشان اقول ان العيان ده عنده او ما عندوش؟ هو ده specificity والsensitivity. السنسيتيفيتي غالبا لما اجي اعمل التيست بعمل له exclusion. يعني العيان ده اكيد ما عندوش ايدز. يعني انا التيست اللي انا هعمله للسنسيتيفيتي بيقول لي ان العيان ده is a good negative test، انه العيان ده اكيد ما عندوش الايدز، ما تقلقش اشتغل. فده التيست اوف سنسيتيفيتي. خلينا نوضح الكلام اكتر شويه. مبدئيا السنسيتيفيتي ده is a good negative test. والsensitivity is about people with disease. population اللي شغال عليها التيست بتاع sensitivity شغال على ال diseased people. وبسأل السؤال الغريب ده: how often is the test tried؟ طيب هو يعني دلوقتي البوبوليشن اللي عندي بتتكلم عليه sensitivity يعني ديزيز. طب انت لما تيجي تعمل التيست وتقول ده طلع بوزيتيف، هل تقدر تقول ان هو بوزيتيف؟ ولو طلع نيجاتيف هل هو فعلا نيجاتيف؟ احنا قلنا sensitivity is a very good negative. يعني لو التيست طلع نيجاتيف يبقى هو 99% هو نيجاتيف. يعني البيشنت ما عندوش ايدز وعملت التيست طلع نيجاتيف، فهو تستطيع تعمل له اكسكلوجن وتعمل له العمليات وانت مش قلقان، او تتعامل معاه وانت مش قلقان. انما في جروب تاني من الديزيزد بيبول ممكن يكون عنده الديزيز بس انا مش شايفه. فخليني اوضح الكلام اكتر شويه. الإلايزا تيست هو مثال السنسيتيفيتي، واحنا معظم الناس اللي سافرت بره كانوا بيعملوا الإلايزا. يعني انا من الناس اللي سافرت السعوديه، فلما جيت اعمل تيست قالوا خلاص احنا عايزين نتاكد ان الراجل ده ما عندوش فيروس سي، فبيعملوا لنا اكسكلوجن تيست. لو طلع نيجاتيف يبقى انت ما عندكش، لو طلع بوزيتيف لا، ده حوار تاني. ممكن يكون فعلا عندي فيروس سي وممكن لا. بس ازاي الكلام ده جه؟ فعشان كده لازم نعمل حاجه اسمها 2 باي 2 تيبل. ال 2 باي 2 تيبل دي يمكن توضح الامور شويه. لو احنا ادينا مثال، عندي الايدز ده مرض، وعندي بيشنت، تمام. البيشنت ده ممكن يكون عنده الايدز او ممكن يكون ما عندوش الايدز، ده البيشنت، تمام. وعندي التست اللي هو السنسيتيفيتي السبيسيفيسيتي. خلينا في السنسيتيفيتي. التست ده ممكن يطلع بوزيتيف وممكن يطلع نيجاتيف. يبقى انا عندي كده كام احتمال؟ 4. الاحتمال الاول ان البيشنت ده يكون عنده ديزيز، ولما عملت له التست طلع بوزيتيف، يبقى هو دي حاجه اسمها ترو بوزيتيف. عنده الديزيز والتست طلع بوزيتيف، يعني النتيجه صحيحه. هل ممكن يكون هو عنده الديزيز ولما جيت عملت له التست طلع نيجاتيف؟ يعني هو عنده ايدز بس طلع نيجاتيف، ده بنسميه فولس نيجاتيف. يبقى ده الاحتمالين. طيب المجموعه دي اللي هو الترو بوزيتيف والفولس نيجاتيف، الناس دي مرضى ولا مش مرضى؟ مرضى. ما هو الاولاني ترو بوزيتيف عنده الايدز والتست قال له انه عنده الايدز، الثاني مريض عنده الايدز بس التست ما شافوش انه عنده الايدز. يبقى البوبوليشن ايه؟ المرضى. وده البوبوليشن بتاع السنسيتيفيتي. خلينا نكمل الاربع احتمالات. طيب ايه هو الترو نيجاتيف؟ الترو نيجاتيف ان البيشنت ما عندوش ديزيز والتست طلع نيجاتيف، يبقى كلام مظبوط. طيب والاحتمال الرابع ان الحاله تكون ما عندهاش الايدز بس التست طلع بوزيتيف. المجموعه اللي ناحيه الشمال دي اصلا البوبوليشن بتاعتها ايه؟ الناس الصحيحه. يعني الترو نيجاتيف ده ايه؟ ده واحد ما عندوش ايدز والتست طلع نيجاتيف، يبقى ايه؟ نورمال. طيب والتاني هو نورمال ما عندوش مرض بس التيست مطلعه بوزيتيف، فانا بشك فيه، فهعمل له تيست تاني بقى علشان اتاكد بقى الكلام ده مظبوط ولا لا، تمام. لكن الترو نيجاتيف ان هو بيور. طيب احنا الاربع احتمالات دول بنحب فيهم 2 وبنكره 2. احنا بنحب الترو لان الترو هو الحقيقي. انا عايز اثق في التيست اللي انا عملته ده. لما يقول لي نيجاتيف يبقى هو نيجاتيف، ولما يبقى بوزيتيف يبقى هو بوزيتيف. بس هو مش هينفع، مفيش تيست بالطريقه دي موجود ان هو لما يبقى نيجاتيف يبقى نيجاتيف ولما يبقى بوزيتيف يبقى بوزيتيف. احنا عايزين نكبر الترو بوزيتيف والترو نيجاتيف وعايزين نقلل الحاجات التانية. غالبا الترو بيبقى نيوميريتور. انا هفسر الكلام ده دلوقتي. نيوميريتور على البسط يعني. طيب بالنسبه لي
الفولس. احنا بنكره الفولس، عايزين نقلله على قد ما نقدر، لان لما تقلله على قد ما نقدر يبقى النتائج تبقى حقيقيه. واذا عرفنا ان دايما الفولس بيبقى موجود في از ا denominator. خلينا اوضح الموضوع ده دلوقتي. المجموعه دي اللي هم الترو بوزيتيف والفولس نيجاتيف، المجموعه دي هم الديزيزد، البوبوليشنال ديزيز. وحضرتك الديزيز يبقى احنا بنتكلم على السنسيتيفيتي. عشان اعمل تيست سنسيتيفيتي والبوبوليشن يبقى ديزيزد، المرض، يبقى مش على ترو بوزيتيف والفولس نيجاتيف. الحساب الماثيماتيك بتاعه هو ده. الترو بوزيتيف، انا دلوقتي انا بسال سؤال ايه، بقول ايه؟ هاو often is the test right. انا هعمل تيست وانا عايز اتاكد ان التيست ده فعلا حقيقي، ان ده بوزيتيف وان التاني ده نيجاتيف. فانا عايز اعرف قيمه الترو، لان الترو هو المهم. يبقى الترو بوزيتيف ماشي على البوبوليشن كله. هو البوبوليشن عباره عن ايه؟ عباره عن ترو بوزيتيف وفولس نيجاتيف بس. ناس اصلا ديزيزد، بس ان هو يا التست مطلعه بوزيتيف يا التست مطلعه نيجاتيف، بس هم ديزيزد. يبقى ده البوبوليشن. يبقى المعادله هي ترو بوزيتيف على الترو بوزيتيف زائد الفولس نيجاتيف اللي هي البوبوليشن اللي تحت. تمام. طب انا ده بسط ومقام، عايز اقلل القيمه دي، اعمل ايه؟ يعني انا عايز دلوقتي اقلل قيمه السنسيتيفيتي بتساوي ايه؟ ترو بوزيتيف زائد ترو بوزيتيف على ترو بوزيتيف زائد فولس نيجاتيف. انا عشان اكبر القيمه دي اعمل ايه؟ يا اما ازود البسط يا اما اقلل المقام عشان القيمه تكبر. فانا الترو بوزيتيف زي ما احنا شايفين ان هو موجود فوق وتحت. لو انت كبرت الترو بوزيتيف هيكبر فوق وتحت، انما اللي هيأثر قوي ان انا لو قللت الفولس نيجاتيف اللي هو موجود في القيمه اللي موجوده في المقام، لو قللتها يبقى كل القيمه نفسها هتكبر. وهو ده اللي انا عايز اعمله. انا فعلا عايز اصغر الفولس نيجاتيف، النتائج اللي هي خاطئه، وعايز اكبر ان التست ده فعلا بيقول الحقيقه. يبقى انا بكبر الترو وبصغر الفولس.